صباح الخير، جمعة مباركة، حياكم الله اخوتي الغالين في تيك توك واليوتيوب. يا مرحبا بكم، صبحكم الله بالخير والعافية وجمعة مباركة. اليوم جولة سوق الغزيل، وأول شيء صادفتنا هذه النعامة المميزة والجميلة. طبعا هذه معروضة 2 مليون، إن شاء الله يكون بث جميل وتتونسون به تستمتعون. خلي شوي نقرب لكم على وجهها. هذه الطول مالتها 3 مترات واكثر من 3 مترات ممكن توصل. هذه تبزير عراقي، يعني تبزير بالعراق. شوف جماليتها، تميزها. طبعا يوصل الطول مالتها 3 مترات. ولك عليه. هذا تبزير العراق. اي علوش دلل. هسه ان شاء الله راح ناخذكم بالتدريج نشوفكم طبعا كل الحيوانات اللي موجودة هنا. طبعا هذه من الحيوانات المميزة جدا. يلا هسه راح نشوفهم بعدين الطاووس. يلا شباب خلينا نشوفكم باقي الحيوانات اللي موجودة اليوم هنا بالسوق، وإن شاء الله تستمتعون. كبسونا على شاشة خلي يوصل أكثر عدد ممكن من الشباب اللي موجودين حاليا. وأكيد جمعة مباركة، صبحكم الله بالخير والعافية. ها؟ لا لا نشوفهم من هنا. يلا نشوف مال الطاووس. هاي من الطاووس المميز اللي يكون لونه مايل للاسم. بعض الشباب، شوف شباب هذا الطاووس ما شاء الله. هذا ذكر الطاووس وهذه انثى الطاووس. طبعا دائما الذكر يكون صاحب ذيل طويل ولونه براق عكس الانثى. الانثى دائما تكون بلون ابيض او لون خافي. ما شاء الله شان جمالية. حبينا نصبح عليكم هذا المصباح الجميل، هذه الحيوانات المميزة. ويا مرحبا بكم. خلينا ناخذ جولة مستمرة، نحاول نغطي لكم اكثر تغطيه لكل الحيوانات اللي موجودة. ايش تبغى؟ عندك انترنت؟ عندك انترنت؟ عبال عندك حتى نشوف الصوت واضح لو لا. شباب الصوت واضح؟ بس اكدوا لنا اذا امكن. شبابنا اللي حاليا بالبث واضح؟ شكرا حبيبي، شكرا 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 اخوان. حنشوفكم هذه طيور الحب. هذني تراكيب، هاي بيها تراكيب وبيها رينبو. هذا الطير كلش حلو. هذا تكفى حلو. هاي على شلون الزوج؟ شباب هاي الزوج على 25. هاي طيور الحب على 25، بيها تراكيب وبيها rainbow. خوش طيور والله حلوة. هذا rainbow تركيبه. اي هذا مسبع حلو هذا. شباب شوف هذا المسبع كلش حلو. حبيبي محمد. اي بسيطة هسه اشوف لك اديك الهراتي ابشر. بس نحاول نشوفكم كل الحيوانات اللي موجودة حتى تستمتعون وتتونسون. طبعا اكثر شيء موجود هنا طيور الحب. اي شباب شوفوا طيور الحب. اكو طبعا هنا يا اخوه كلش يعشقون هذا الطير واسعاره مناسبة. اكو زوج على 8 وزوج على 10 وزوج على 25. هم بطبقات. خلينا نشوف الاصفر. هذا الاصفر كلش مميز. حبيبي صليت على نبيك يا مرحبا. الاصفر غير ابو عيون الحمر، نسميه اصفر ابو عيون الحمر. شباب حبيبي جاسم موسوي، جمعة مباركة على الجميع، وإن شاء الله يكون بث حلو ومميز ومرتب وتستمتعون بكل لحظاته وبكل أجواءه. شباب شوفوا هاي المينا، بس هذه المينا وحشية، يعني مينا مال صيد. هسه اشوفكم الكوكتيلات، لان اكو احد من الاخوة راد يشوف الكوكتيلات. بهذا الكوكتيل شقد حلو، هذا العسلي شباب. شوف هذا الكوكتيل العسلي. طبعا نرحب اجمل ترحيب بكل الاخوة اللي حاليا موجودين ويانا بالبث، نقول لكم جمعه مباركه. نسوي لكم ان شاء الله تغطيه على كل الحيوانات اللي موجودة هنا، نخليكم تستمتعون وتتونسون، وبنفس الوقت هم نسوي دعم لحساباتكم اللي حسابه ضعيف. بربع بربع شباب، هذا بربع بربع التصوير، مو بربع هنا. اي ابشر ابشر. خلينا نشوف هذا الحمام الملكي وينه؟ قبل شوي شفته. لا لا لا، هاي هنا اكو حمامه ملكيه، هاي هنا، هاي هذا. اي هسه راح اسالك على الحمام الملكي. اللي موجودين سوونا تكبيس على شاشه. حجاي، شلون اسعار الملكي؟ الغالي شلون سعره؟ ولا شباب؟ اي. ملكي 45. شباب. حاليا اكو صوت شباب؟ حبايبي، اكو صوت حاليا؟ شبابنا الغالين، هسه اكو؟ تمام، زين. الصوت واضح؟ ما انا ما اريد يعني يكون لكم ازعاج، بس قل الصوت واضح، حتى اذا الصوت واضح نكمل الجولة مالتنا. موجود صوت واضح، ممتاز ممتاز ممتاز. ارجو المعذره لان قبل شوي كنت احكي وياكم، لكن ما اعرف السبب ما وصل لكم الصوت، بس هسه نحاول نعالجها. مجتبى، هسه نوصل من هذا بالسماعات، ناخذ لنا سماعه. طبعا انا اريد احكي على موضوع هذا اللي هو هذا. هاي البزونه الجميله، شلون سعرها هاي؟ عيني، هذه نمريه شنشله، هاي شنشله نمريه ملقحة وامورها طيبه، وهذه شعرايه واحدة مثل. شكرا. ضحايا هنا تسكن العبرات، شوف جمالية. مشعشل، هذا مشعشل. اكو ناس تسميه مشعشل، اكو ناس تسميه مقزع، اكو ناس تسميه مشرشل. شباب، هذا شو تسمونه يمكم؟ احنا نسميه هنا مكعكل. اي ابشر ابشر، هسه راح نودي لك اياه الهرم. دير بالك لا ينقرب، لا لا ينطر. الاخوة الغالين اللي هسه دخلوا للبث، حياكم الله، جمعه مباركة. اتمنى لكم مشاهده ممتعة حاليا بسوق الغزل، ان شاء الله تستمتعون بكل الجوله. نحاول نغطيكم كل الحيوانات، واللي عنده سؤال او استفسار وحاب انه نوصل له، ها موصل مكعكل حلو. اذا حاب يستفسر على اي حيوان هنا، يريد يعرف اسعاره، ان شاء الله ما نقصر وياكم. مجتبى، خل اشوفهم هذن الملكيات. شباب، شوف هذن الملكيات، بس هذن غير نوع. ايه شباب، شوف هذا غير نوع هذا، شوف سبحان الله شلون جمالية. حجينا، شلون سعره؟ خالو، شلون سعره هذني؟ شباب، هذين الزوج 60، شوف جماليتهم. شباب، ذني الزوج مالتهم 60,000. علي الحلفي، ال rainbow موجود خوي، موجود، واسعاره من 25 وانت صاعد، اقل شيء 25. بس هنا اكو مشكلة علاوي، خليني اقول لك شغله حبيبي. المشكلة اللي هنا انه ماكو ضمان، مو مثل ما تشتري من البيت. فانا نصحك اذا تريد تشتري rainbow، حاول تشتري من شخص تبزير عراقي وبالبيت، حتى اذا اكو بي خلل تقدر ترجع له. هسه راح اشوفك الشوامل حبيبي. اذا نشوف شباب، اذا ال rainbow والتراكيب. على ايش قد الزوج خالد؟ شباب شوف، على 25، 35، يعني من 25 تصاعد بالضبط، لازم واحد ثقة. هسه راح نروح لك يم كلاب الصيد اخويا. هسه ان شاء الله بذيك الجهة راح يكون كلاب الصيد، نحاول قدر الامكان نسوي لكم عليها تغطيه. وحاليا وصل 5000. شكرا، شكرا جزيلا للاخوة اللي حاليا دا يكبسون، ممنون، ممنون جدا من عندكم. وهسه راح اشتري سماعات حتى الصوت يكون واضح، حتى يكون البث صوت واضح، ونحاول نشوفكم تقريبا كل الحيوانات. طبعا شباب، شوف هاي الغندور. درة هذا. دره وغندور، هاي غندوره. هذا غندور هذا. اي شباب، شوفوا الدره، هذه الدرة تكون اليفه، واسعار مالت التك يمكن 25. ليش هاي التك قلبي؟ ليش هاي التك؟ بيش؟ 100. شباب، هاي التك ب 100000. ذاك اليوم بالتيك توك 25. بعد لا تقول لي ما. شكرا جزيلا بنت الانبار، ممنون، ممنون من عندك يا ورده. شباب، تابعونا بنت الانبار لان ما قصرت ويانا. شوفنا واحد ابو تليفونات او سماعات حتى نشتري سماعات. ايه شباب، راح نتحول يم الكلاب اللي هي الكلاب البوليسيه وكلاب الزينة وكلاب الصيد، نشوفكم قدر الامكان. شكرا بنت الانبار، شكرا علاوي. شباب، تابعونا علاوي وبنت الانبار، لان اي شخص ممكن يقدم دعم ولو بورده، هذا يستحق من عندنا كل الحب والاحترام. راح نصوركم شوي هنا القص جوعان، اللي حاليا يشعر بالجوع شوي مضوجه. شباب، هسه راح نتحول ان شاء الله يم الكلاب الاليفة والبوليسيه، نحاول نسوي لكم تغطيه كاملة على كل الكلاب اللي موجوده. واكيد تنسون المصمم جعفر، اجمل ورده منك وانت عطرها يا حبيبي. جزيل الشكر اخوي الغالي. سبعاوي ذهب، بدون قلبك يا حبيبي. 50، شكرا يا حبيبي، انت عطر الورد. شباب، راح نبلش هنا بالعسلي هذا ال husky العسل. شباب، شوفوا جماليته، شوفوا عيونه. علاوي حسين الذهب حبايبي، شكرا اخوتي الغالين. شباب، اي شخص ممكن يدز ورده لا تقصرون وياه، تابعوه، لان اليوم دز لك ورده، باكر يدز لك قلب، وهذا القلب له قيمة كلش حلوة. شباب، شوف هذا مال الصيد. قبل شوية الاخ سالني على مال الصيد، هذا مال الصيد. هذا بيش معروض؟ بيش معروض؟ شباب، هذا مال الصيد معروض ب 25. اللي سال الاخ اللي سال على كلب من الصيد، هذا معروض ب 25. شباب، راح نحاول قدر الامكان. شباب، شوف هذا اي wolf dog. شباب، شوف الجمالية، شوف النقاوه. طبعا هذا كلش نقي ما شاء الله. شباب، شوفوا German wolf dog بالضبط. علاوي حبيبي، هسه راح احول لك على اسعار زين. الدلل، اي دلل مجتبى. شوفنا بيش سعره، قد سعره؟ قد 6000. شباب، هذا معروض ب 6000. هذا ال German معروض ب 6000، سعره يعتبر مناسب على هيك جمالية، والله العظيم. يلا شباب، راح نحول لكم ان شاء الله على غير نوعية، بس طبعا الكلاب هنا جدا وحشية. شوف شباب هذا، شوف شباب، هذه انثى. هذا شنو عمار؟ والله ما اعرف اسمه هذا بالضبط. ليش معروض؟ شباب هذا معروض 250. هذا صديقي شو يعتبر؟ شنو أصلاً؟ لو شنو؟ ما صيد لو شنو هذا؟ شباب هذا بيت بول. طبعا انا مو كلش خبره بالكلاب، بس هذا بيت بول. الاخوة اللي حاليا دخلوا، جمعه مباركة، حياكم الله وصباحكم الله بالخير والعافية. حاليا تغطيه سوق الحيوانات، نحاول نشوفكم كل الحيوانات اللي موجودة بالسوق. هذا الهايسكي. إيه. شباب شوف هذا الهايسكي. شوف مزج. نحاول نشوفكم بالضبط فعلا طلع هذا فيلم المقنع. نحاول نسوي لكم تغطيه على كل الحيوانات اللي موجودة هنا بالسوق. طبعا اكو هنا حيوانات جدا متوحشه ولازم شخص ياخذ من عند حذرها، فاذا توصلون هنا حاولوا من توصلون هنا حاولوا يكون حذر. شباب شوفوا جمالية الهايسكي. هذا الهايسكي الاصفر، هذا الهايسكي الابيض. علي الحلفي، عندنا علاوي الحلفي هنا ما شاء الله خبره بالكلاب. اي بحيث الحيوان اللي يشوفه راسا يقول لك هذا شنو. المالينو بيش، اعتقد هذا يقول يمكن المالينو، ما اعرف شنو هذا. اي هذه سلوقيات بيش، سلوقي على 25 خويه. ذي سنة. اي ذني كمال الصيد، انت شايف ايش قد سريع؟ مجتبى تعال. مجتبى شايف له مقاطع فيديو شايل سرعة فظيعة. ما شاء الله شباب شوف جماليته. على ايش قد معروض؟ على ايش قد معروضات؟ عالمية. شباب ذي المعروضات تتك عالمية. شوفوا جماليتها. حلو، حيدر الديوان يقول انا استخدمه بالدوام هذا المالينو. عاش ايدك حيدور حبيبي. بابا ابنه. ها ابن عمر. حلو. اي انا يفرق هواي كلش. يعني مرتين بالسنة؟ ما اعرف، انا شايف الاعداد مالته كلش يعني. حلو. شبابنا اللي موجودين اللي دخلوا جدد، حياكم الله وجمعه مباركة. اتمنى لكم وقت حلو وجميل برفقه هذه الحيوانات الجميلة والمميزه، وجمعه مباركة على الجميع ان شاء الله. هسه راح نفوت منه عادي، بس نريد الاخوة اللي حاليا موجودين واصلين احنا 18,000 تكبيس، سووا لنا 20، خلي نستمر حتى يوصل اكثر عدد ممكن نستمتع به. بس اشوفكم هذا الهدوء، يعني هذا الهدوء وهاي الهوسه، فاكيد الهدوء. شلون معروض هذا عمو؟ شباب هذا معروض على 150. علاوي الذهب، شكرا لك اخوي. شباب تابعونا علاوي، لا حد يقصر وياه. كل الاخوة اللي هنا صبحكم الله بالخير والعافية. اتمنى لكم مشاهده ممتعة، ان شاء الله تستمتعون بكل الاجواء اللي حاليا موجودة هنا من خلال مجتبى. شباب شوفوا جمالية هذا البنان. بيش هذا؟ هذا بنان 125 ما شاء الله، شوف جماليته تبارك الرحمن. هذا شنو اصله؟ شنو اصله؟ قسقازي. شباب هذا قسقازي. هذا وش طبيعته؟ دائما هادئ؟ دائما هادئ طبيعته؟ اي. شباب هذا طبيعته هيك كلش دائما هادئ، اسمه قسقازي. الاخوة اللي حاليا دخلوا للبث حياكم الله وجمعه مباركة. تعالوا اشوفكم هذا البيت بول. اي شباب راح نشوفكم هيك حيوانات غريبة. شباب شوفوا جمالية هذا البيت بول. شوفوا شباب هذا شلون معروض؟ ليش معروض؟ ليش عارضي؟ شباب شوفوا ذني اثنينات المعروضات 25 ورقة. شباب شوف جماليته ووقفته. مجتبى سوي تاكل صاحبك اللي اول مرة يدخل الحديد، اول ما يدخل طعم الحديد. شباب ذني معروضات 25 ورقة. شوف جماليته، شوف الوقفة مالته. سبحان الله. شباب سوي tag لصاحبك هسه اول ما يدخل القاعة مال الحديد. يعني كلها هيك المشية مالتنا. اي نعم. بعد ثقل. ها؟ ثقل. ايوه هذا ثقل يا ثقل. اشتغل صور فيديو هسه بالقناة. حاليا بس مو صور مقاطع حتى نجيب لك اياها. سوق الغزل اخوي الغالي، احنا حاليا في سوق الغزل، ونرحب اجمل ترحيب بكل الاخوة اللي حاليا دخلوا البث. صبحكم الله بالخير والعافية، وجمعه مباركة على الجميع. ان شاء الله تستمتعون بهذه التغطية اللي تخص جميع الحيوانات الاليفة والمتوحشه والحيوانات الغريبة، من عندها الحيايه والعقارب والطيور الجارحه. ان شاء الله تكون التغطية جميلة وتستمتعون بها بكل تفاصيلها. طبعا موجودة هنا كل الحيوانات، يعني الاليفة والمتوحشه. طبعا هذا اليف، هذا مضرب مشتبه، هذا مضرب. طبعا جزيل الشكر لكل شخص دي يعلق بكلمه طيبة او بورده، حياكم الله. وهسه راح نكمل ان شاء الله التغطية مالتنا، نتحول من سوق الحيوانات المتوحشه اللي هي الكلاب النادرة وكلاب ال wolf dog. اكو اخ ما اعرف راد من عندي اساله على نوع من انواع الحيوانات، لكن راح من عندي. شباب هنا هذا الولد بارك الله بيه يطير هاي العصافير، بارك الله بيه ومشكور. مصطفى تابعونا شباب، شكرا جزيلا مصطفى اخوي الغالي. شباب شوفوا الولد هنا يطيرون هذه العصافير، بارك الله بيهم وما يقصرون. وشكرا لكل شخص يحاول انه يطلق سراح هذه العصافير، ان شاء الله ميزان حسناتكم. ونتمنى كل الاخوة اللي ممكن يقدر او ياثر انه يطلق سراحهم خليه يطلق سراحهم. بارك الله بكم شباب، ممنونين من عندكم. خلينا نكمل تغطيتنا لهذا اليوم، ان شاء الله تكون تغطيه مميزة بكم، ان شاء الله تستمتعون بكل لحظة موجودة ويانا. خلينا نشوفكم هذا القطوط شباب. هاي البط هيك كل لونه، بعدين من يكبر يتغير لونه يصير للابيض. شلون سعر الزوج؟ 25. شباب هذا السعر الزوج مالته 25. منين اصله هذا؟ اصله شنو؟ كوبرا. شباب هذا الكوبرا حبايبي. على التيك توك. ايه هذا شباب على التيك توك. تدور على التيك توك؟ يلا تفضل يلا، هذا على التيك توك يلا. تحول الى كلب. هذا هنا تحول الى ماعز. الولد شكلهم تحول كلب. هذا كلب، هذا شو اسمه، هذا لقلق، هذا اسمه كلب. شبابنا الغالين، خلي شوي اسولف لكم على هاي الدجاجة. طبعا هاي الدجاجة الاخوة اللي يحبون البيض ال fresh انصحكم تشترون من هذا النوع اللي موجود حاليا بالسوق، لان هذا البيض مالته fresh وبيضه مستمر. يعني هسه احنا ممكن هنا نسولف وممكن تشوفون اكو دجاجه بيضة. هذا البيض مالته كلش مستمر، يعني باليوم يبيض بيضة واحدة لكن بيضة مستمرة. شباب شوف هذا الطير الملكي ما شاء الله، شوف جماليته. من يحب القطط؟ كم شخص موجود ويانا يحب هاي القطط الجميلة؟ شباب البنية هنا فزعتكم اسمها حوربة السلطان، الكل يفزع لها والكل يدخل يتابعها ولا حد يقصر. مصطفى حبيبي شكرا اخويا، انت عطر الورده، حلوة لقلبك يا حبيبي. شباب تابعوا انه مصطفى ابو الورد يا ورد. شباب شوف هذا البيض ال fresh، هذا البيض ال fresh. اي شخص يحب بيض fresh ما يكون مخزون موجود هنا بسوق الغزل، يقدر يجي سوق الدجاج هنا يدخل، موجود هنا بسوق الدجاج واسعاره كلش مناسبة. شكرا حبيبي يويو، جزيل الشكر. شباب يويو لا حد يقصر وياه، خوتي خوتي. ها؟ انا هاي اللقطة اموت عليه. شباب شوف هاي اللقطة، شوف الام حيدور حبيبي، فدوى روحك يا حيدر، فدوى قلبك اخوي الغالي، جزيل الشكر على الورده، وانت ورده ممنون من عندك. شباب شوف هاي الدجاجة، هاي الدجاجة اللي وراها فروخ ما تعيش. شباب شوف هاي من يقول لك الدجاجة وراها فروخ ما تعيش، هي هاي وراها فروخ. حيدور الذهب، انت عطر الورد حبيبي، فدوى روحك. شكرا لك اخوي الغالي. حمد، يا حمد، حمد انت ورده ودز ورده، شنو الجمال، فدوى قلبك حبيبي. شباب تابعونا يا حمد، لا حد يقصر وياه لان هو هم راح يقصر وياكم. زعيم حبيبي محمد، فدوى قلبكم اخوتي الغالين. علي شمري، فدوى قلبكم اخوتي الغالين الداعمين، جزيل الشكر جزيل الشكر جزيل الشكر. احنا طبعا كل جمعه نسوي بث مباشر هنا، الاخوة اللي حاليا موجودين بالبث كل جمعه ان شاء الله اسوي بث مباشر. اللي يحب هذه الجولات تابع حسابي الزائد موجود لي فوق، واكيد اتشرف بكل شخص وبكل اخ وبكل اخت يدخل ويانا، نتشرف بيكم ونحاول بقدر الامكان نشوفكم هذه الحيوانات المميزة والجميلة. خلينا نشوفكم هذا الدكتورة، هاي يسمونها الدكتورة. شوف جمالية شباب الدكتورة. حتى هسه نسالكم على الاسعار، بس خلينا نشوفكم بالبداية الدكتورة وجماليتها. شباب شوفوا جمالية الدكتورة. طبعا موجود من عندها كتاكيت باسعار كلش مناسبة، لكن الكبار شوي يكون اسعاره غالية. وهسه راح اسالكم عن الاسعار مال هذه الدكتورة حتى تشوف. شباب هذني 250,000، هذا يسمونه الف التسمية ذني ثلاثة، يعني ديك ودجاجتين يسمونه كت، يمكن لو ما اعرف شنو التسمية اللي ممكن يسمونه حاليا بسوق الغزل. اي دكتورة هاي بالسوق اكو منك. لا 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 تسوي تاكل احد، سوي تاكل للدكتوره، قل الدكتورة هاي موجودة بالسوق. لا لا حد يسوي لها تاك شباب، لا حد يسوي تاكل للدكتوره. شباب شوف هذا، بس هذا غير نوع، هذا اللي يكون مشجر، هذا الدكتور اللي مشجر. شباب شوف الدكتور هذا يكون مشجر. شباب وصلنا 40 تكبيس، وصلنا 45. يلا اخوتي شدوا لها، خليه يوصل البث لاكثر عدد ممكن، خلي الكل يتونس. اكو هواي شباب وهواي بنات يحبون هاي الاجواء مال الحيوانات، خليهم شوي يتونسون ويانا ويستمتعون بهاي اللحظات. طبعا بعد الدجاج راح نتحول للكناريات، طبعا بعد الدجاج راح نتحول للكناريات، ومن الكناريات للاسماك، من الاسماك للطيور. نسوي لكم جولة كل السوق حتى تتونسون بها. شباب راح نشوفكم هذا الدجاج الاسباني، شوف جماليته. اي شباب شوف جماليته، سبحان الله. اهلا رافد حبيبي، جمعه مباركة، صباحك الله بالخير والعافية. ابو دجاج بيشي بيت، هواي بنات ما طاب اليوم، اشوفهم كله طيور. اي والله خلي يستمتعون ويتونسون بهاي الاجواء. شباب شوف هاي، شوف هاي الدجاج المميز. طبعا انا دائما احب اشوفكم الاشياء المميزة والغريبة. هذا طبعا عينه مسدودة، يمكن مريضه، لكن شوف شباب شوف جماليته. طبعا انا اتشرف بكل الاخوة اللي حاليا موجودين ويانا. شباب شوف هذا، دائما اشوفكم فد شيء مميز وحلو وغريب. شوف شباب، ما شاء الله. شباب شوف هاي الجمالية. ليش الزوج؟ 20 و15. شباب هاي الزوج 20. شوف هذا الكتكوت وهذا الدجاجة، هذا من هو كبير وهذا من هو صغير. ان شاء الله خذ لك اثنين، باع جماليته من يكبر. المكان انا اعشق الدجاج ترى، بس باع جماليته. شباب شوف جمالية هذا الدجاج، باع هذا من هو كتكوت، هذا شكله كلش حلو، هذا شكله كلش حلو. شباب شوف من يكبر، هاي هيك من يكبر شكله، باع جمالية مالته سبحان الله. الف التسمية، تعال سأل. هسه راح نسألكم اياه. خوي هذا شنو اسمه؟ شنو اسمه؟ Polish. شباب هذا ال Polish اسمه Polish مجتبى، لا تنسى مرة ثانية. الاخوة اللي حاليا موجودين ويانا بالبث، البولش حبيبي هذا 250 الكبير، والصغير الزوج على 20 كتاكيت. طبعا نصبح عليكم، نقول لكم صباح الخير والعافية وجمعه مباركة على الجميع. نشوفكم هاي الحية. شباب شوفوا هاي الحية. لا، ما عندنا حيايه، ما عندنا حيايه. وهذه الزيوت، هذا زيت الحية الطبيعي. هنا الرجل هذا معروف يعني هنا بالسوق، يعني اي شخص ممكن يدخل عليه ما يقصر. شباب تابعونا. مهداوي جزيل الشكر على الورده. مهداوي حبيبي جزيل الشكر اخوي الغالي، شكرا على الورده وممنون من عندك. واي شخص يرسل ورده هو ورده وانت عطرها. هذا الهامستر عمار. اي هذا الهامستر، هذا دا اشوفه لهم تلعب نفسهم. شباب هذا كنان اكو نوع من انواع الحيوانات الهامستر. هذا الولد هم بارك الله به حاليا دي يطير هاي الزرازير. ميزان حسناتك ان شاء الله. عادي، خلي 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 شباب. ها شبابنا الغالين، هذا الولد يطير هاي الزرازير. طبعا واحد طفر من عدن بوجهه صار. طبعا جزيل الشكر لكل شخص يحاول انه يطلق صراحة هذه الزرازير. تمام. جاي. طبعا شباب قيد البث وارجع وياكم. صار تحذير، اعتذر من عندكم وخرنا والله ضاجه، لا حد يضوج. شباب وصلنا هنا للطيور المغرده. شوف شباب، هذا مندوب، هذا مندوب شباب، هذا مندوب. هذا تنطبق الطيرة تكون كناري والذكر يكون حسون. اي هذا ما يلقح ولا يزق، هذا المندوب. شباب راح نكمل وياكم وراح نحول الى سوق الاسماك الزينة ونشوفكم جمالية اسماك الزينة. الببغاء هسه كنا يم الخويه، وهسه راح نروح يم الببغاوات الاليفة والمتوحشه. مصطفى شكرا حبيبي على الورده، جزيل الشكر اخوي الغالي. سوق الغزل ماكو بس يبيعون خمسة، يبيعون دجاج. لا لا لا، ما نريد اسماك. شو تريد لعد؟ يا بالاخ ما يريد اسماك. هاي المناظر الجميلة اللي بالاسماك ما تريدها ليش هيك؟ ليش؟ نوديهم المعرض. هسه نوديكم المعرض نشوفكم الحيوانات هذه، الاسماك الجميلة. كناري يا معود للدزورد. هذه اللي يقول للدزورد ليش؟ شنو سببها؟ هو الولد ورده وده يزيد ورده. شكرا له ما يقصر. شكرا لكل شخص اكيد يدز لنا ورده وممنون من عنده. طبعا اعتذر على هذا المنظر الحلو، بس نريد نشوفكم اكو اسماء كلش مميزة وغريبة نوعا ما، اللي هي هذه مشتبه. شوف شوف باع. والله عندنا باع باع باع. هذا ورده. شوف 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 مشتبه باع. شوف جماليته. بس صور الحمام الاحمر. اي دلل هسه اسوي لكم الحمام الاحمر، بس ناخذ لكم جولة سريعة. مشتبه من هنا نرجع بس نشوفهم الببغاوات ونرجع. نرجع لهم على امازون. شباب وصلنا للببغاوات، من راد؟ شباب حبيبي سلام، فدوى قلبك اخويا. لا بعد روحي الولد ما مقصرين، جزيل الشكر جزيل الشكر. بس خل اشوفكم ببغاوات. مشتبه منا مشتبه. شباب هذا الببغاء. هذا موجود قدامك، يعني اشبك. ابيع لك سمك بالشط، سمك بالشط تروح. هذا الموجود قدامك، رجع جنحه ما رجع جنحه، انا مالي شغل، هذا قدامك الطير. وياك بس انت ابو العامل. تاج راسي انت ابويا، هذا قدامك، يعجبك ما يعجبك عوفه يا عمي. قديش عارضه؟ ورقتين ونص. شباب هذا معروض بورقتين ونص، بس هذا بأثر بجنحه، وتبقى هنا حسب الشخص يقدر يرجعه أو لا. شباب هذا بورقتين ونص، بورقتين اخوي، بورقتين ونص. حبيبي السوداني عليكم السلام. شباب ضيفوا اشرف، لا احد يقصر وياه، مشتبه. شباب اشرف ضيفوه، اي شخص يستحق الدعم ما نقصر يا اخوتي الغاليين. شوف هذا الالوان المميزة زي شباب، شوف هاي اللون المميز. ليش الزوج؟ ايوه مشتري ابوي. اخوتي الغاليين جزيل الشكر المصمم حمودي حبيبي، شكرا لك على الورده وانت عطرها. شباب راح نحول هسه ان شاء الله على الطيور، خلي نشوفكم الطيور العراقية الجميلة اللي هو التبزير العراقي. هي ابشر ابشر هسه نشوفك التور عامل على السمك. السمك هاك شوف، هذين 5 ب10,000، وهذين 8 ب10، وهذين 8 ب10. اسعاره كلش مناسبة الاسماك، انا اقول لك من الاخير يعني يعني ب 30,000 تترس الحوض ترس، خذها من اخوك. ان شاء الله تكون جميلة بوجودكم حبايبي، الجولة تكون جميلة بوجودكم، بدونكم ما يكون لها طعم. وجزيل الشكر لكل اخ دز لنا ورده وكل اخ داعم. احنا هنا نقدم هذا بدون مقابل، اهم شيء تتونسون وتستمتعون بكل الاجواء. خلي نشوفكم الطيور. مجتبى مجتبى يا مجتبى مجتبى، تعبتك وياي اليوم. لا بالعكس حبيبي فدوى لقلبك، والله هي الونسه ونسه. شباب راح نشوفكم الطيور. انت يمكن ما عندك كناري بالبيت؟ لا. شباب راح نشوفكم الطيور التور. اول شيء راح نبدي بالتور. شوف جمالية هذا طش طير ما شاء الله. شباب هذا الباكستانيات وين golden؟ لا عراقي هذا. ليش هذا؟ ليش هذا خالد؟ مشتبه مشتبه. ما بيها رقم؟ ما بيها رقم؟ فيها بس ما تبغى. والله شوف بيها رقم والله. اعطيني اياه. موجود رقم؟ والله رقم؟ ليش نهايتها؟ بيها 5؟ جيب الرقم عمار. ايش راح نسوي؟ شباب باوع لقينا طيره. ها خابرته؟ ها افتح طريق افتح طريق. صار طيره مشتبه والله. والله شوف قلب جناحه. والله العظيم قاعد كل ساعة يوقع ضوجني. خوش جناح ما شاء الله. شباب هذا مستورد. هذا خليه يطير. خليه ياخذ حلو وبيعذبه. لا ها؟ ابالي ما ها بس لين قلت لي رقم هذا يعني لا. شباب باوعوا. هذني ملك الرزازي، من يحب الرزازي؟ يلا خليه يتونس بالرزازي. تك على 2000. شباب شوف هذا التاب، هاي حمام الزينة والتور الاحمر بيش حبيبي. الزوج الاحمر على 12، الحمر على 12 وعلى 10. هذه حمام الزينة شباب. والله العظيم. الاخوة اللي حاليا بالبيت، نحن حاليا بسوق الغزل نسوي جولة على كل الحيوانات وان شاء الله تستمتعون بكل الاجواء. هسه شوف لك هاي الارافل بيش معروضات. حجي بيش معروضات ذني؟ 150. شباب ذني معروضات 150. بس حلوات ما شاء الله. على على المقطع مالتك ماكو؟ ايه كذا اربعة وادي خمسة. يلا خير وبركة، خير وبركة حبيبي. خلينا نشوف مجتبى. شباب هذا الرماني، من يحب الرمانيات؟ طبعا الجولة مستمرة وياكم سوق الغزيل، وحاليا احنا بسوق الحيوانات. ها مجتبى، منو صاحبك؟ صاحبه. ايه وبعدين؟ اعطيه هذا اريده. ها؟ اعطيه هذا اريده. يلا بارك الله فيك. انا دا اتمشى مجتبى، دا اتمشى قدامك. شباب اذا اكو احد يريد يسال على شيء ما قصر ان شاء الله. شباب هنا شوية التور صار كلش رخيصة. هذا العنابر سرة، هاي الورقيات ما شاء الله. شباب الحلوة حجداوي، لا لا مو مطياتي، لا جناية محترمين، لا حبيبي بالعكس. طبعا انا عندي اخوه واصدقاء قريبين من عندي يربون الحمام بشكل محترم كلش. هذا كراس ما اعرف، انا ما ربي مستورد، قلت اذا تريده حتى اجيب لك اياه. ليش؟ الصفر بيش دين اليمك؟ هسه ارجع لك عليهم. ليش معروضات دين الصفر؟ شباب دين ب 70,000 معروضات. خليني اشوفك اياها عن قريب. شباب دين معروضات ب 70,000. ما يريده؟ يلا ها هي دلل، قول دلل. انت موجود بال group مال الجمعية؟ لا فقار، تدري اني منو؟ يا فقار جراني. انا مجتبى. فقار جراني؟ اي مجتبى ذاك اليوم واقف، هذا عمار وياك. ها ها لك الله يساعدك. شو اخبارك؟ يابا لقينا طير مالتك بالسوق، تريده ما تريده؟ رايده ب10. اللي يولي ب5. والله ما يقبل، طيناه 5 ما قبل. سوق الغزيل بالطيور. احنا بداية السوق مال الطيور. لا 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 لا، بداية السوق منها من الجهة الثانية مال الصدرية. بالضبط، امشي وراح تلقاه قبالك. اول شيء هو بالبداية اول ما تخلص الكناريات. بالضبط. اي بقول لك سوق الطيور موجود وهم بالسوق. عافية. بالضبط. هلا بيكم. فقار شرفك، ما عرفت فقار؟ صور طيور الحب، صورنا طيور الحب. ورانا يابا، صورنا طيور الحب وصورنا الكوكتيلات، ويا مرحبا بكم. وحاليا الجولة يم الحمام، خلينا نشوفكم الحمام الجميل. شباب شوف هذا العسليات، دني مال مطيار، دني اذا مو نهار مرجوعات. حبيبي الارافل ب 70 معروضات. اول شيء جنية الحياة ذني، وكانوا بيش ما يقولوا لي اخذ هذني البلاط والبيض حلوات ما شاء الله. بيش ذني خالو البلاط 100. شباب ذني 100 معروضات، ذني البلاط 100. ما شاء الله. والله شباب طبعا السوق ما شاء الله كلش قوي، والاسعار مناسبة. اللي يحب يجي ويتونس الاسعار كلش مناسبة. نحاول نسوي لكم تغطيه شاملة على كل الحيوانات، تستمتعون بكل الاجواء اللي حاليا موجودة. ابشر ابشر ابو شهاب، ابشر اخوي، ابشر. هاي خوش طيره ما شاء الله. هذا الرس القديم، عراقيات رس قديم ذني. خوش طيره يا شباب. اي ايه قلها بالجمعيه، قلها غير فقار. غير فقار. حبيبي قول قول ابو شهاب، قول اخوي قول. كل شايل طيوره يفتر بيه. اي والله صدق شباب، ذني هم رخوته بصراويات وعالقه صدق لو تلعب. حبايبنا الغالين اللي حاليا دخلوا للبث، جمعة مباركة عليكم وحياكم الله، صبحكم الله بالخير والعافية. ان شاء الله تستمتعون بهذه الجولة الجميلة. نشوفكم هذا النفاخي. شباب 70,000. طبعا الاسعار هنا كلش مناسبة، يعني اجمل شيء بسوق الغزل انه اسعاره مناسبة، يعني من تشتري من المحل مو مثل ما تشتري انت من السوق. ايش تبغى من عملته؟ اي يابا. شبابنا الغالين الورود، اشوفكم الرمانيات المكعكلات. شباب هاي الرمان المكعكل، هذا الرمان المكعكل. شباب الرمان المكعكل صار بالكراتين، ابشركم. نفس الشيء خالو، لين ماكو دق دق شو اسمه البقال. ما دق؟ عيني فخار. يقول لك قدمنا شيء اللي قدامنا. هذيك الجوزية زرقاء. قل احنا ويا المستوى ويا اهل الزواج، قل وين مستوى اهل الزواج؟ حبايبنا اللي حاليا بالبث، حياكم الله، جمعه مباركة عليكم. حاليا احنا بسوق الغزل، وصلنا سوق الطيور، ان شاء الله تستمتعون بهذه الجولة الجميلة. و مجتبى قل يم السيارة مال الشرطة، يم السيارة مال الشرطة. نداء الى كل الاخوة اللي حاليا موجودين بالبث، حياكم الله، صبحكم الله بالخير والعافية، وجمعه مباركة عليكم. جولة بسوق الغزل، سوق الحيوانات، ان شاء الله تستمتعون بها اجمل استمتاع، ونحاول نسوي تغطيه لكل الحيوانات اللي موجودة. بس منتظر صديقي يجي حتى نكمل لكم الجولة. بهذه الفترة نريد نسوي لكم دعم لحساباتكم. الاخوة حاليا موجودين 572 شخص، خلينا نسوي دعم لحساباتكم. كل شخص يحب يزيد متابعينه يكتب تم والناس تتابعه. بس اللي ارجوه من عندكم انه ترد المتابعة على اللي يتابعه، فهذا رجاء من عندي. خلينا نزيد متابعاتكم. هلا خلينا نزيد متابعاتكم على ما انتظر. مشتاقين، شو اخبارك؟ زين. هلا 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 غالي، مشتاقين، شو اخبارك؟ طيب ان شاء الله، عساك بخير. لا سالم حملنا بالعين. عندي صار لي اشهر. اي خلاص جولدن على ميسي. ثالث يلي بيتجي جاي يحط سراح والراحة راحة بعد ما يجي. ويا دوب طاير. تاخذه؟ لا بس يلا شبابنا اللي موجودين مثل ما قلت لكم، اللي يريد يزيد متابعات اللي موجودين حاليا بالبث 615 شخص، هذا تعتبر وقت دعم لكم. احنا حاليا ساعة بال8:15، ثمانية وثلث راح ينتهي الدعم. هذه فترة لكم، بس لكم. اللي اريده من عندكم شباب، لا تعلق اي تعليق، فقط اكتب لنا تم، خلي الناس تتابعك وانت رد المتابعات، كل شيء ما اريد من عندك. هذا الوقت لكم شباب، دعم حساباتكم. اي حساب يريد متابعات خليه يكتب لنا تم ويرد المتابعات بعد ما يكمل البث. لا تطلع من البث، ابقى بالبث واجمع متابعات ونتكمل ردهم. طبعا الجمعة اللي فاتت كان عندنا سباق، الجمعة اللي قبلها الحسابات وصلت 1000 و1500 و2000 من خلال البث المباشر، لان البث مستمر وشباب قاعد يدخلون. بس اللي اريده من عندكم انه تكتب لنا تم، ما اريد شيء شباب، كل شيء ما اريد، بس اكتب تم خل تجيك متابعات، لان اكو ناس ما تدز تم ترد المتابعة، فبس اكتب تم وخلي توصل. حتى تكبيس ما اريد شباب، حتى التكبيس بهاي الفترة ما اريد، اريد فقط حساباتكم تصعد. شريد فقط الحسابات مالتكم تصعد. يلا اخوتي شدوا لها. شكرا حبيبي محمد. طبعا محمد تابعونا يالي موجود حاليا بالدعم، جزيل الشكر اخوي الغالي، جزيل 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 الشكر اخوي حبيبي، من عندك انت ورد اخوي. تم، خلي الناس تدز لك متابعه، بس اكتب تم، ما عليك فقط تكتب تم، تكتب تم تجيك متابعات، خذها من عندي من اخوك. انا كل جمعه اسوي دعم، وكل جمعه اسوي بث مباشر بالسوق، فتريد تزيد حسابك اكتب تم وما حد راح يقصر وياك. عليكم السلام حبيبي. راح اذكر اسماء الناس اللي كتبوا حتى توصل لهم المتابعات. حنوش الملك، محمد، سجاد، حيدر سالم، حبيب العراقي، اشرف، اكرم العراقي، ابو شهوبي. شباب تابعونا، شيعة علي، صادق القائد، دف الكواسر، حمودي حبيبي الغالي والطيب، حياك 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 حياك، نورت واشرقت يا حبيبي. شباب دف الكواسر لا حد يقصروا يا اخوي حمودي. ابو شهوبي، جاسم، حيدر الديواني، ابو زيدو، علوش المجروح سلامتك من الجرح، سيف السراي، رونالدو رجع. شباب تابعونا، رونالدو رجع وان شاء الله يرجع بقوة. عمار الكعبي، ابو شهوبي تمن ومرق. ابو شهوبي حبيبي ابن العراق. نروح على البلابل، نكمل الطيور ان شاء الله ونروح على البلابل. خلينا نشوفكم الاجواء اللي حاليا موجودة بالطيور. طبعا تكي اختفى، بس ان شاء الله نكمل الجولة. شباب بعد الجولة بعد دقيقتين هذا الوقت لكم، حساباتكم ان شاء الله تزيد، وكل شخص متابعين قليل ان شاء الله يوصل العدد اللي يريده، واللي ما واصل العدد اللي يفتح به بث مباشر ان شاء الله يوصل حتى يقدر يفتح بث مباشر، واذا عنده محتوى يقدر ممكن من خلال المتابعات يوصل المحتوى لاكثر عدد من الناس. العوادي، علي الحلفي، يوسف. علي لا تطلع من البث حبيبي، لا تطلع من البث، وتابع الناس، تابع، مو بس هم يتابعوا خويه. شباب تابع، يعني مو تكتب تم وتنتظر الناس تتابعك، انت هم تابع، يعني اكتب تم وتابع اللي موجودين، وما حد راح يقصر وياك. شباب اي شخص تابع وما يرد المتابعة شيلها، لذلك واحد يرد المتابعة على ثاني. يلا خوتي بعد دقيقتين شباب، دقيقتين بعد وينتهي الدعم لكم حتى نكمل الجولة اللي بسوق الحمام. شباب شوفوا بعد دقيقتين، تابع الناس، مو بس تكتب تم اخوي. يلا حبيبي تابع الناس حتى الناس تتابعك، لا حد يقصر بالردود. اي اللي يقول ما حد تابعني انت تابع حبيبي. حبيبي تبي خمسة مطانيه ذاك اليوم هسه باعها بخمسة. حيوان يروح الى حيوان يزعل. اي والله حيوان. شلونك محمد؟ شو اخبارك؟ زين ان شاء الله. ايه هلا محمد السوداني، مشتاقين، شو اخبارك؟ طيب ان شاء الله، عساك بخير وعافيه. شو اخباركم؟ شو الاخبار؟ اي والله صدق الكن. شباب راح نكمل الجولة مالتنا، انتهى الوقت مال الدعم لكم، راح نكمل. انتوا وين؟ نكمل ونروح. قايل لي اريد اخذه منه بخمسة. وقلت لك انت خمسة؟ مرة ثانية احكي وياك ما ادري. اقول لك قول. الطير اللي يطير عندك هاي المدة ويضيع انا على ابوه لابو. اي خلوه اللي هاي. اللي ضاع اللي يولي لا. الطير ما ضاع بخلل، الطير اول مطار ربع ساعة افتر فوقاي بالعالي ونزل سيس وطلع. والله صاحي. يلا شباب راح نكمل الجولة. يلا عندنا هاي الطبلة غبيات اخوك بوجهه هو وصغار. يلا احنا راح نروح نكمل يوم ابو سامر ان شاء الله. يلا خير وبركة. يلا في امان الله. يلا تونسوا عمري. لا واجب واجب، لا واجب واجب. يلا ان شاء الله جماعة ال group، جماعة ال group، شبابنا الحلوين راح نكمل الجولة مالتنا. طبعا خلص وقت الدعم، دلل من بغداد، بس نكمل الطيور ان شاء الله، نحول على البلابل. نشوفكم هذا الرمان والبيتنجانيات. شوف جماعة الرمان والبيتنجان شباب، شوف ليش معروضات شباب. تك 15 زوج ب 30. زوج ب 25. زوج ب 25 شباب، روماني مكعكل زوج ب 25. بيش تريدون بعد شباب؟ زوج على 25. شوف، الله يديمك يا رخص، الله يديمك يا رخص. هسه راح نحول على الاحمر. من يحب الحمر شباب؟ من يحب الحمر؟ يلا راح نحول على الحمر. هذا الرس العراقي القديم. الرس القديم. اي والله، ما شاء الله، هذا انقرض، قليل كلش موجود، بس طير طيار. هذا باعينه، عينه تصير ورديه. إي. عاشت ايدك قوي، توفيق. شباب من الورود، خلينا نشوفكم ذن شعل الحمر، ذن فوق شعل، ما شاء الله. عمي الاسعار مي، اللي يريد خليه يجي يتونس. شباب وصلنا 95 تكبيس، وصلنا 100 حبايب، وصلنا 100، عندنا 5000 نوصل 100. يلا لا حد يقصر بالتكبيس. اخوتي اخوتي، اهلا اهلا حجي. هذا الحجي كله تعرفه طبعا من نابلس مال بوقه. ابو الجلايق. طيب طيب طيب. 500 بكان عليك لو عليك؟ لا لا لا، هذا الرجال الناس الطيبين. هسه يطقك بوحده مال بوقه، جلاعيط مال بوقه. شباب سمعوا صوته بشرفكم. بس احنا زلاعيط. ابو الجلايق، ابو المطعم. مال بوقه. شو مقرب وياي؟ 40. بربع. وين ربع الكوردات؟ شباب هذا عبارة عن ضحك، يعني اللي يجي يمه صدق يضحك ويتونس. اي والله. حاليا مستمرين هذه الجولة الجميلة، راح نشوفكم ذن الرصاصيات، ما شاء الله. ذن بنات، ذن بنات. هاي من تقول على الطير كان بنية باعة. شباب شوفوا الجمالية، شوف شوف هاي الطيرة ايش قد حلوة، شوف جمالية هاي الطيرة شباب. هذين الصفر، شوف هذين الصفر مشقيريات.